صباح الخير. زاد عندي عدس من امبارح، تعالوا نعمل فيه وصفة كتير طيبة. اول اشي رح احطه بالخلاط عشان نطحن. هلا بدنا طحين، رح نخلي شوية عدس في الخلاط، رح نحط طحين. حطيت 4 معالق بكفوا للكمية، لان انا ما بدي اياه يطلع جامد، بس بدي اياه يطلع عائد. وراح اضيف مكعب مرقة الدجاج. هلا راح نحط الخليط على النار، راح نضلنا نحرك لحد ما يعقد ويصير زي المهلبية. هاي القوام اللي انا بدنا اياه، لانه طبعا هلا بس يبرد راح تجمد بزيادة. هيك بنسكبها بالصحون. طبعا انا ما قدرت اقاوم، بدي اعمل صحن إلي. طبعا هاي الاكلة بدها زيتون وبصل. بتجيبوا الليمون بتعصروه هيك علوجي. هلا بنشيل البذرات. واهم اشي تحطوا زيت الزيتون، غرقوها زيت زيتون. شو رأيكم بهالمنظر؟ طبعا هاي الشكل النهائي. طبعا كل ما بردت كل ما جمدت أكتر. جربوها وادعوا لي، مش طبيعي يا جماعة شو زاكية. صحة وألف عافية. هيك حطوا البصل، هي لسه سخنة، وهيك كلوها.